يا أطفال الصغار، كيف حالكم اليوم؟ اليوم سوف نتعلم حرف جديد وهو حرف التاء. تاء تاء، انظروا هنا حرف التاء، كم نقطة لدي؟ 1 2، نضعهما فوق الرأس 1 2. هيا نتعرف على الأشياء التي تبدأ بحرف التاء. تا تا تا، تمساح تمساح. تا تا تا، تفاحة. ما لون التفاحة؟ أحمر، أحسنتم. تا تا تا، تاج، نضعه فوق الرأس. تا تا تا، تمر تمر، من يحب التمر؟ أنا، إنه مفيد للجسم. تا تا تا، تمر. والآن سوف أروي لكم قصة اسمها التمساح توتو. التمساح توتو، وفيها أشياء تبدأ بحرف التاء. خرج التمساح توتو يبحث عن طعام، إنه يشعر بالجوع، أريد أن آكل، أنا جائع. وجد التفاحة فأكلها، ولكن ظل جائعا. ماذا سوف يأكل الآن التمساح توتو؟ بحث مرة ثانية فوجد تمرا وتاجا. أكل التمر، إنه لذيذ، يمي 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 يمي. أكل التمر ووضع التاج على رأسه وراح يضحك سعيدا. تعرفون لماذا؟ لماذا؟ لأنه الآن لم يشعر بالجوع أبدا، حيث أكل التفاح والتمر. هيا نرى ما الكلمات التي تبدأ في القصة بحرف التاء. تمساح، رددوا معي.